العجوز هاي سخونة، دوك يجيك مشتري دوكا ما ديروش منها، ما تمدلوش. ما عندكش. هذا وشنو؟ اتاي هذاك. شروط الحفظ ثلاجه واش ما عندك؟ علاش ما تنقبش؟ لا نقية هي هذه عباك شحال نطيب بها؟ والله غير عندها قريب 8 سنين وانا نطيب باش بها. تحافظ على الصحة تاع المواطن. لا، شوف، انا صحة المواطن صحتي وصحة المواطن كيف كيف، انا كيما ياكل المواطن كيما ناكل انا. أنا كيفاش انا راني واش تخدم به راك حاطه في فريجيدير. الحرارة هذه راهم يخسروا، انت راك تعرض المواطن للخطر. ها عندك فريغو من بس عنده جزر من ها طلع لي منها، جبت congélateur البارح باك جبتها، شوف. وين تنيطواي شغل؟ وين تغسل؟ منها. درس ما تخسرش، ما تخسرش هذه. مع السخانه هكذا. مع تخليها السخانة. حتى نهار برك، على ما تغطيش، نخليها هكذا مع خليها على برا. مع هكذا. البعد، خليها لبرا. لا نخدم، شوف. وتعطي هكذا للمواطن هكذا. لا، ماشي هذه، ماشي حاجة اسمها هذه، انا ناكل منها، ناكل منها، ما عنديش مشكل فيها بصله. ليش تاكل منها؟ فهمني. حافظ على شروط النظافة. انا محافظ على شروط غطيها. النظافة. غطيها على الاقل غطيها. شوف، عطيني ال numéro تاع سيدي، هدرنا معاه، والله غير زعما هابط زعما. مايونيز خليها برا ثاني. وراهي. مايونيز.